نحير انا في النساء اللي يروحوا ضياف لدار والديهم، يجيهم الكسر يجيهم تفنيين، ما طيب ما تسيق ما تمسح غبرة، نهار كامل وهي راقده تجيبها من الكول للكول. اذا تحط لها الماكلة يا اختي راح تتشرط، انا ما ناكلش هادي، ولادي ما ياكلوش هادي، على تعيطوا على ولادي، على تضربوهم، خلوني نرقد خلوني نريح، انا راني عيانه انا راني كذا. وتلقى يماها كبيرة عجوزه مسكينه هي اللي طيب لها وترفد لها فراشها وتربي لها ولادها وتوكلهم وتقوم بها وبولادها، وزيد فوق هذا الشيء ما يصرفوش. يا مدام من علي بليس راكي قد البغل كما قال واحد في الكوكوطه ما طيبيش، خلي يماك تريح في هذاك l'âge اللي normalement انت تجي تقومي بيماك، ماشي تجيبي تجي انت وجرادك وحوالك وجنونك تزيدي تعييها من الفوق. ها نعلو بليس يا نسا، وش بيكم؟ صح دار مالك وتحبي تقعدي تمك العمر كامل وتريحي تمك، بصح ça veut pas dire تروحي تعيي يماك ولا تعيي خياتك اللي ما راهمش متزوجات وترمي كامل المسؤولية على ظهرهم. مهما كان راكي ضيفه، اذا خرجتي عروسه من هذيك الدار تجي ضيفه، تسمى تقعدي كيما انتي كيما ضيف برك تتهلاي في والديك.